اهلا بيكم في الفيديو التاني من كورس SQL Basics. هنبتدي في الفيديو دوت اللي احنا نعمل انستول للسيكوال سيرفر عشان نبتدي اللي احنا نشتغل عليه السيكوال كوماندز بعد كده. اول حاجه هنعمل داونلود للسيكوال سيرفر 2019 وهيبقى اللينك بتاعه موجود في الديسكريبشن بتاع الفيديو. هيطلع لنا 3 اوبشن، فهنختار البيزك دوت اللي احنا محتاجينه، مش محتاجين اكتر من كده. وهنيجي بعد كده هنقرا الرولز بتاعتهم كلها وفي الاخر هنعمل اكسبت. هنيجي بعد كده هنحدد المكان اللي احنا هنعمل داونلود فيه، وانا هسيبه زي ما هو. السايز بتاعه 266 ميجا بايت، فلازم نكون متأكدين ان السايز دوت متاح عندنا في السي عشان ما يواجهناش مشكلة بعد كده. هنعمل انستول وهنسيبه يعمل الانستول بتاعه. هنستناه يخلص الانستول، بعد كده هنشوف الخطوة اللي جاية. لو أخد منك وقت كبير فما تقلقش، عادي، مفيش أي مشكلة، هو بيطول شوية بس في الانستول بتاعه. طلع لنا الصفحة ديت اللي هو المكان بتاع الكونكشن والسيكوال سيرفر انستول اللوج فولدر والميدي فولدر والريسورسز فولدر، كل حاجة هنسيبها زي ما هي ومفيش أي مشكلة. هنيجي بعد كده هيبقى في قدامنا اوبشنز نختار منها انستول SSMS، هيقوم فاتح معانا على الموقع على طول. هنعمل انستول منه بس الفيرجن موجود معانا، فهنعمل له انستول هنا على طول. اهوت كده هنقول له اللي هو يعمل انستول عادي جدا. وهو بيعمل الانستول بتاعه كده هنتكلم عن ايه هي SSMS. ال S الأولى اللي هي SQL، ال S التانية اللي هي Server، ال M اللي هي Management، ال S اللي هي Studio، فكده SQL Server Management Studio دوت اللي احنا هنستخدمه في اللي احنا نعمل المانجمنت للسيكوال سيرفر بعد لما نكون شغالين على السيكوال سيرفر نفسه اللي احنا كنا لسه عاملين له الانستول. يعني احنا بنعمل الكويريز بتاعتنا على السيكوال سيرفر، والسيكوال سيرفر مانجمنت ستوديو هو اللي بيعمل لها مانجمنت. لسه خلاص قرب يخلص البروجرس بتاعه كده. هو خلص، هندوس كلوز، نرجع تاني هنا وهنعمل برضو close yes. لازم لما نعمل سيرش عن كلمة سيرفر كده هيقوم طالع لنا مايكروسوفت سيكوال سيرفر مانجمنت ستوديو 18 اللي هو الفيرجن اللي احنا شغالين بيه، ودوت الشكل بتاعه. لو ما طلعش حاجة زي كده فمعناها ان احنا في حاجة غلط معانا في الانستول، فنرجع نعيد الانستول تاني. طبعا انا عملت كليك عليه فقام طلع لنا الصفحة ديت اللي هو المايكروسوفت سيكوال سيرفر مانجمنت ستوديو اللي احنا هنشتغل عليه. وهو هنا عامل السيرفر تايب داتابيز انجن، والسيرفر نيم اللي هو اسم الجهاز بتاعنا، والاوثنتيكيشن اللي هي ويندوز اوثنتيكيشن. فهنسيب كل حاجة زي ما هي وهنعمل كونكت كده. دلوقتي احنا عملنا كونكت والداتابيزز عندنا هي مفيش اي داتابيز احنا عاملينها. وبعد كده في security السيرفر اوبجكت وشوية حاجات تانية تبع البرنامج. كل اللي احنا هنعمله دلوقتي عشان نبتدي ان احنا نكتب اول سيكوال كوماند معانا اللي احنا ندوس على new query. فهندوس على new query وهتطلع لنا الصفحة دي. تمام كده لحد هنا الدنيا تمام. هنيجي الفيديو اللي جاي ان شاء الله اللي احنا هنبتدي بقى اللي احنا نكتب السيكوال كويريز، هنعرف ايه هي الكويريز اللي احنا هنتعامل معاها وهنستخدمها ازاي واحده واحده، من اول اللي احنا نكريت الداتابيز لحد لما اللي احنا نعدل في التيبلز ونعمل جوين بين التيبلز والكلام ده كله. زي ما قلت اللينك بتاع البرنامجين اللي احنا هنعمل لهم داونلود هكون سايبه في الديسكريبشن عشان تقدر ان انت توصل له على طول. نكمل الفيديو اللي جاي ان شاء الله.